كي دايرين الاحوال؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ مزيان؟ الاحوال طيبه. اليوم جيناكم ان شاء الله بشي رغيفات مليويات، كنسميوهم رغايف ولا نسميوهم مليويات، كيجيو ساهلين وزوينين وفتيين وساهلين في العملية ديالهم. تبعوا معنا المقادير الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا المقادير والطريقة. هي 3 ديال الكيسان ولا 4 كيسان ديال الطحين ديال ال force وجوج كيسان ديال فينو. هنا واحد الزلافه ديال واحد كاس ديال الزيت نباتيه. هنايا درنا الزبدة مع شوية ديال الزيت، وعندنا شوية ديال الخميره ديال العجينة، شوية واحد معلقه صغيرة ديال سنيده ومعلقة صغيرة ديال الملحة. وهنايا عندنا واحد الخميره ديال الحلوة والماء دافي باش غادي نعجنو هاد الملاوي ديالنا. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو دابا نعجنو العجينة ديالنا. غادي نديرو الملحة هي الاولى، نديرو سنيده، ونديرو داك شوية ديال الخميره ديال العجينة واحد نص معلقه، ونعجنو عادي بالماء دافي. كيجيو ساهلين وفتيين، والطريقة عينا ما نقلبوا طريقه درتو عاودت هاد الطريقة جاتني ساهله وزوينه. الا بغيتي تحتفظي بهم حتى في ال congélateur كيجيوك ساهلين مزيانين، غير كتجبديهم وكتسخنيهم وما كياخذوش الوقت بزاف. ملي جاوك الضياف كتخرج كتنوضي كتصاوبيهم ديك الساعة، كيجيو زوينين. عجينة عادية كي كنعجنو الملاوي. كنخليو العجينة شوية مرخوفة ماشي بزاف. كندلكوهم مزيان. ونتلاقاو ملي يطلقوا باش نوري لكم العملية. بهذا الشكل نخليهم حتى كيطلقوا وكنقدوهم. ندهنوا الزيت، كندلكوهم على الطول. على هذا الشكل عندنا هنايا ديك الخميره ديال الحلوة اللي درنا والطحين والزبده وشوية ديال الزيت. هذه هي وهذا هو السر ديال هاد المليويات. ديروهم على هاد الحساب، على هاد الطريقة هكا. مزيان كطوي هاد الفوق. تعاودي دهني شوية، تعاودي تردي عليها وتلكيها مزيان. وتلويها. على هاد الطريقة. جميع الجناب وكتجمعيها. نعاودو الطريقة باش تفهمو مزيان، سهلة. كيجيو زوينين، كيجيوش ميدمين بزاف، مفيهمش الزبدة بزاف ولا الزيت بزاف. يعني هاد الخليط خميرة طحين والزبدة وشوية ديال الزيت، تردي عليها هكا. تعاودي تحطيها مزيان. تعاودي ديريها وتلويها. كنجمعيها مزيان باش ما تحلش. هادو دابا كيجيوني ساهلين زوينين، كيجيو مسربيين. وحتى المذاق ديالهم كيجي فتي، الطياب ديالهم كيجي ساهل، مكياخدوش بزاف الوقت. ومرحبا بكم في قناة ام ابو سوسو، ما تبخلوش علينا باللايك ودقوا الجرس. ومرحبا بكم في قناة ام ابو سوسو. ودابا غادي نتلاقاو ملي نسالي كامل لكم عاوتاني الطياب ديالهم. ملي تلقاو كندهنو شوية الطاوه شوية ديال الزيت وكنحطوهم، وما كنعاودوش نرشوه داكشي، داك الزيت وداك اللي فيها كافيه. كما تشوفوا كتبقى كتنفخ شوية بشوية، كيجي فتية كيجي زوين. نبقاو نحركوه شوية هكا. ولا العافية مهيله، منجهدلهمش العافية باش كيطيبوا على خاطرهم. كما تشوفوا كيتنفخوا كيجيو خاويين في الوسط. نحركوهم هكا شوية على خاطرهم، العافية مهيله. نعاودو نقلبوهم. كيطيبو على هاد الشكل، نحمروهم غير شوية مكنطرقوهمش مزيان. ميرسي. نطلقيهم غير شوية، كتمل وكنبقاو هكا مستمرين حتى كنساليو. كيجيو على هاد الشكل حتى كيطيبو، كيبردو شوية عاد ملي تيطيبو كيجيو على هاد الشكل. ما كنعاودوش نرشوهم لا بالزيت ولا بحتى حاجة، وكيجيو فتيين وكيجيو هكا مورقين وبصحه والراحة. وما تنساوناش باللايك ودقوا الجرس، والى الملتقى ان شاء الله في حلقة جديدة.